ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده واحد من اعظم حلقات اسرار وفوائد على الاطلاق، وانتم بتحبوا الموضوع ده: تاثير العيله الصليبيه على ركبتين ودور الترمس والجرجير في علاج مشاكل الركبتين والخشونه. العيله الصليبيه بقى اللي هو فيهم نبات طبي مشهور قوي انتم بتحبوه اللي هو حب الرشاد. النهارده هنتكلم عن دور الكرنب، حب الرشاد، والخردل كمان، وهم ثلاثة دول من العيلة الصليبية. وهنتكلم عن نبات الجرجير وهنتكلم عن الترمس في علاج المشاكل المرتبطة بالخشونة. واحدة واحدة بقى كده، نجيب ورقة وقلم عشان الموضوع مهم جدا وخطير جدا وفعال جدا. طيب، في نقطة مهمة جدا لازم تعرفها: احنا ما بنحبش اللي احنا نعالج الخشونة بالمسكنات. ليه؟ المسكنات دي قاتلة، بتقتل المعدة وبتضيعها وبتبوظها وبتعمل فيها قرحة في المعدة وبتعمل قرحة في الاثنى عشر، بتقتل الكليتين وبتعمل كسور كلوي، بتضعف الرئه اللي انت محتاجها الايام دي قويه عشان موضوع الكورونا، لانها بتخلي الرئه كمان يحصل فيها مشكله كبيره جدا، وبتخليها بتنشف الرئه بمعنى اصح، وبتخلي الرئه يحصل فيها ضعف شديد جدا ويحصل مشاكل في التنفس. فانت استخدامك المسكنات لفتره طويله ده ممنوع جدا. انت ممكن تستخدم المسكن ده مره في الشهر، مره كل اسبوعين، مره في الاسبوع بحد اقصى، لكن كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم زي الملبس كده ده يعمل لك مصايب في جسمك. يعني لا، ممنوع جدا هذا الكلام، وده حاجه كارثه وخطأ شديد جدا من بعض المرضى اللي عندهم امراض مناعه ذاتيه التهابيه زي الروماتويد وزي المرضى اللي عندهم خشونه. دور على العلاج وخلي المسكن عند اللزوم، مش اكتر من كده. طيب، اول نبات طبي هنقوله النهارده هو نبات الكرنب. في سيدني في 2016 في استراليا اتعملت دراسه ان الكرنب اقوى من الفولترين في تسكين الالم. ازاي؟ جابوا الورق بتاع الكرنب حضرتك وحطوه على الركبه لمده ساعتين كل يوم لمده 4 اسابيع. يعني انا بحط ورق الكرنب كده وبعدين بحط شاشه الفها على ركبتي. طبعا مش هحط ورق الكرنب واسيبه، هحط ورق الكرنب والفها بشاشه، او احط ورق الكرنب في شاشه واحطها على ركبتين ساعتين في اليوم لمده 4 اسابيع. قال لك ان العامله دي او القصه دي احسن من الفولترين واحسن من المسكنات طبقا للدراسه اللي اتنشرت فين؟ في سيدني في استراليا. الميزه بقى يا جماعه في حاجه: ان الكرنب ده لو انت جبته وعصرته وشربته هيعالج لك قرحه المعده. فانا لو خدت مسكنات وجالي التهاب في المعده شديد بسبب المسكنات وحصل له قرحه في المعده، لو انا شربت الكرنب بانتظام يوميا كعصير، وطريقه تحضيره سهله جدا، بيتعصر في المكنه بتاعه العصير 3/4 كوبايه مع ربع كوبايه جزر، فظيعه في التئام الجروح بتاعه المعده اللي احنا بنسميها قرحه المعده، وممتازه في اعاده بناء كمان الجهاز الهضمي، لان في ماده فعاله اسمها جلوتامين. الماده دي بتبني جدار المعده وبتبني كمان جدار الامعاء للناس اللي عندهم مشاكل في الامعاء كمان. النبات الطبي الثاني اللي انتوا بتحبوه هو نبات حب الرشاد. حب الرشاد ده ابن عم الخردل، فبالتالي دايما كده تلاقي الطعم بتاعه حار، فهو من النباتات الطبيه الحاره ومن العيله الصليبيه. فاحنا عشان نستخدم حب الرشاد، هو زيه زي الزنجبيل وزيه زي الخردل اللي هي المستردة، يعني بيبقى نبات حار. عشان نستخدمه حاجه من الاثنين: يا اما اغليه في اللبن عشان اكسر حرارته، يا اما اغليه واعصر عليه ليمون. سواء الثوم، الزنجبيل، حب الرشاد، الخردل، قاعده عامه كده: عاوز تكسر الحراره، الشطه عاوز تكسر الحراره بتاعت النباتات دي، اعصر عليها ليمون، او اللي انت خد معاه منتجات البان زي اللبن او القشطه، لان اللبن والقشطه والحاجات دي بتكسر الحراره والحده بتاعه النباتات الطبيه دي وبتخليها امنه في الاستخدام عند بعض الاشخاص بتضايقوا من الطعم الحار بتاعها. فانت عندك في الهند في فبراير 2020 السنه دي، فبراير 2020 في الهند، الناس بتفهم في الهند والله، عملوا دراسه عن حب الرشاد. قال لك ايه؟ قال لك ان حب الرشاد نبات امن جدا فعال جدا في علاج خشونه الركبتين وهشاشه العظام كمان. لاحظ ان حاجه اساسيه بتحصل في الخشونه اللي بيحصل ضعف في العظمه ذات نفسها، بيحصل فيها تآكل، فما بيحصل تآكل في العظمه بيحصل خشونه. فحب الرشاد ده صديقك او صديقك الصدوق اللي بيمنع تكوين
الشوك العظميه في الركبتين اللي بتقطع الغضروف وبتبهدله، وبيمنع تكوين كمان هشاشه العظام. طيب حب رشاد بيعمل حاجه مهمه جدا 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 لازم كمان انت تعرفيها. احنا الاستروجين يا جماعه، بعد هرمون الاستروجين في قبل اما الدوره الشهريه بتقف، هرمون الاستروجين ده بيطلع من المبيض او بيطلع من الخلايا الدهنيه او بيطلع من الغده الكظريه. دول الثلاث اماكن اللي بيطلعوا هرمون الاستروجين. هرمون الاستروجين ده بيروح عند الكبد، اما الكبد بيستقبل هرمون الاستروجين بيكسره. حاجه من الاثنين، يا اما يطلع واحد اسمه هرمون الاستروجين الضار اللي هو ال 16 هيدروكسي، او يطلع حاجه اسمها الهرمون الاستروجين النافع الجميل اللي ما بيعملش مصايب اللي هو الاثنين هيدروكسي. ايا كان انت عندك الاستروجين بعد ما بيطلع من المبيض عشان بس نسهلها بيروح عند الكبد، الكبد بيكسر هرمون الاستروجين ده ويطلع منه هرمونين استروجين، واحد وحش واحد حلو زي الكوليسترول، احفظها كده، زي الكوليسترول الضار والكوليسترول الحميد. المهم حب رشاد والعيله الصليبيه والكرنب والقرنبيط والبروكلي وكل العيله الصليبيه ده بتمنع تكوين الاستروجين الضار، الاستروجين اللي بيعمل مصايب. الاستروجين اللي بيعمل مصايب حضرتك زي ايه؟ زي مثلا الياف الرحم، زي المشاكل المرتبطه بالثدي، زي الاورام بتاعه الرحم، اورام الثدي، زي الاضطرابات بتاعه النزيف بتاعه الدوره الشهريه. كل ده بيكون بسبب اضطراب الاستروجين. العيله الصليبيه بتحسن من الكبد اللي هو يطلع بعد اذنك يا كبد اما تيجي تكسر الاستروجين طلع لنا الهرمون الاستروجين الجميل مش الاستروجين الضار والوحش. فلو انت مش عاوز يجيلك سرطان ثدي واظبي دايما على شرب حب الرشاد، او واظبي على اكل العيله الصليبيه زي الكرنب والقرنبيط والبروكلي. كل ده هيفيدك جدا في عدم تكوين الاستروجينات الضاره الوحشه اللي بتعمل مشاكل. الخردل ده اهم نبات طبي من نباتات العيله الصليبيه. النبات الطبي ده مسكن للالم وبيوقف الالتهابات، ومعروف اللزقه بتاعه الخردل والوصفه بتاعه الخردل. وانا ليا دايما وصفه كده بقولها اسمها وصفه علم مصر، لو تفتكروا حاجه زي كده. او انا بسميها لبخه علم مصر لانها بتتعمل زي اللبخه يعني على الركبه. اللبخه او الوصفه بتاعه علم مصر دي بتتعمل ازاي؟ بنجيب 50 جرام خردل اسود. احنا الخردل نوعين يا جماعه، وانت بتروح تشتريه هتلاقي حاجه اسمها الخردل الابيض وخردل الاحمر او اللي احنا بنسميه الاسود، هو هتلاقي لونه كده احمر مسود تمام كده، فاحنا بنسميه خردل اسود. الخردل الاسود ده اللون الاسود في العلم. احنا قلنا الوصفه اسمها وصفه علم مصر، فالوصفه دي مكونه من 3 الوان: الاسود في العلم اللي هو الخردل الاسود، والاحمر في العلم اللي هي الشطه الحمراء، والابيض في العلم اللي هو الرده بتاعه القمح او النخاله. عندنا في الخليج بيسموها نخاله، الرده او النخاله. ليه النخاله موجوده في الوصفه؟ النخاله حضرتك عشان تعجنهم مع بعض بس ليس الا، يعني دي فيها نشا فبتخليهم يمسكوا مع بعض كده ويتعجنوا. الوصفه بتتعمل ازاي؟ 50 جرام خردل اسود اللون الاسود من العلم اهو، و50 جرام شطه حمراء، و200 جرام من النخاله او الرده بتاعه الايه بتاعه القمح. بعجنهم مع بعض وباخد معلقه كبيره واحط عليها ميه دافيه لغايه ما يتعجن، وبعدين بعد كده افردها في شاشه واحطها برضو على ركبتي لمده ساعتين، وبعد ساعتين بشيلها. برضو نفس القصه زي بتاعه الكرنب، يوميا لمده من 6 الى 8 اسابيع. خلي بالكم الخردل والشطه فيهم حاجه، يعني دول بينشطوا الدوره الدمويه اللي رايحه للركبه، فبيعالجوا بقى الرباط لو في مثلا قطع ولا حاجه في الاربطه يحصل التئام للجرح. ده ما هو جرح، القطع ده ما هو جرح. يحصل مثلا الخردل فيه ميزه زي ما احنا قلنا من العيله الصليبيه، هيمنع تكوين الاستيوفايتس اللي احنا بنسميها احنا الشوك العظميه اللي بتكون في الركبه فبتقطع الغضروف وتبهدله. توريد الدوره الدمويه بطريقه سليمه هيخلي الغضروف يتكون. وانت بقى ساعدنا بقى بفيتامين سي زي ما احنا قلنا في الحلقات اللي فاتت. انتوا المفروض ان انتوا حفظتوا القصه بقى. والكولاجين اللي موجود ليه يعني مصادر كتيره جدا زي الجيلاتين، حتى احنا ممكن نجيب جيلاتين مفيش مشكله. فانت فيتامين سي من الجوافه من البرتقال، والكولاجين عن طريق الفم، واللي احنا بننشط الدوره الدمويه بقى اللي احنا بنودي بيها الركبتين فبتتصلح الركبتين ومشاكل الركبتين تنتهي. الوصفه بتاعت علم مصر دي انا مش عاوزكم تنسوها، جميله خالص. وخلي بالكم الخردل والشطه ممكن يعملوا حساسيه عند بعض الناس. لو حصل حاجه زي كده احنا بندهن عسل النحل بعد ما نشيل الوصفه، احنا بنقول بنحطها لمده ساعتين يعني، وبعد ساعتين بنشيلها. ممكن ندهن عسل النحل عشان يمنع الايه الهرش والحساسيه اللي بتكون نتيجه الخردل والشطه. الخردل والشطه طبعا عند بعض الاشخاص ممكن يعمل لهم هرش وحساسيه. انت ممكن كمان تستخدم اي كريم من الكريمات بتاعه التسلخات، يعني من اللي موجوده في البيت اللي انت بتستخدمها
للتسلخات او اي مرهم ولا اي كريم مرطب هيعالج الحساسيه دي، مش قصه. دي حاجه بسيطه مقابل الفايده الفظيعه لتنشيط الدوره الدمويه الطرفيه والتخلص من تورم الركبتين. الوصفه دي جباره يا جماعه في موضوع التورم. ليه؟ لانها بتكسر الهرمونات الوحشه اصلا اللي بتعمل تورم وبتمنع الالتهاب، اللي احنا قلنا كلمه التهاب يا جماعه في الطب يعني الم، تورم، احمرار. الالم في الركبتين والتورم ده كده 100% احنا بنقول اللي فيه ايه، في الركبتين في التهاب. نبات الطب الجميل هو الرابع معانا النهارده هو نبات الجرجير. نبات الجرجير ده يا جماعه فيه نسبه عاليه جدا من فيتامين ك، ما احنا بناخده عن طريق الفم. فيتامين ك ده الجميل اللي موجود في الجرجير بيمنع التكلس الوحش. بص يا جماعه عشان بس نسهلها، الركبه بيحصل فيها حاجه اسمها شوك عظميه، شوك كده بتقطع الغضروف. الشوك دي تكلس غير طبيعي بسبب نقص فيتامين ك، بسبب التهابات المراره. ما عادتش المراره قادره اللي هي تمتص فيتامين ك عدل من الاكل. انا من وجهه نظري لو انت هتستخدم الجرجير لازم تحط عليه زيت زيتون. ليه احنا بنحط زيت زيتون على زيت الجرجير على الجرجير يا دكتور احمد؟ لان زيت الزيتون اما بتحط على الجرجير، زيت الزيتون بيخلي المراره تطلع السائل المراري بتاعها. السائل المراري ده هو المسؤول عن امتصاص الفيتامينات اللي بتدوب في الدهن، من ضمنها فيتامين ك. الجرجير كمان فيه ميزه مهمه جدا، الجرجير برضه بينشط الدوره الدمويه الطرفيه، نفس القصه. عشان كده بيعالج الضعف الجنسي لدى الرجال، هو ممتاز في القصه دي ومنشور عنه دراسه مؤكده في الفاعليه في النقطه دي. الجرجير كمان في نسبه عاليه جدا من اليخدور اللي هو الكلوروفيل. الكلوروفيل ده يا جماعه اللي هو اللي بيدي للنبات اللون الاخضر بتاعه، اللي هو احنا بنسميه دم النبات. دم النبات او الكلوروفيل ده الماده البنائيه، العنصر البنائي بتاعه هو المغنيسيوم. زي ما احنا العنصر البنائي بتاعنا هو الحديد في الهيموجلوبين بتاعنا بتاع الدم، فانت اما واحد يبقى عنده نقص في هيموجلوبين الدم نتيجه انيميا نقص الحديد، فاحنا بنديله الحديد عشان يساعد ان الهيموجلوبين يتكون بطريقه سليمه. نفس القصه النبات عنده المغنيسيوم هو اللي بيكون الدم بتاعه اللي هو الكلوروفيل. فانت المغنيسيوم ده هو بيشيل التكلسات الوحشه، بيمنع تكلسات المراره زي حصوه المراره، بيمنع تكلسات الاسنان زي الجير اللي بيتكون على الاسنان، بيمنع تكلسات الشرايين زي كسور الشرايين التاجيه اللي بيكون بتغذي القلب، بيمنع تكلسات الكلى زي الحصوه بتاعه الكليتين. فمهم جدا ان انت تاكل جرجير كل يوم، لان الجرجير فيه نسبه عاليه جدا من البوتاسيوم المهم جدا لفيتامين ك والبوتاسيوم والمغنيسيوم، الاملاح المعدنيه المهمه جدا لصحه عظمك. وكذلك في نسبه عاليه من فيتامين ك اللي يخلي الكالسيوم ممتص بطريقه سليمه للركبتين وما يتكونش ويكون شوكه عظميه. طيب اخر نبات معانا النهارده هو نبات الترمس. الترمس يا جماعه احنا عندنا نوعين، الترمس اللي هو الحلو والترمس المر. انا ما بحبش الترمس البلدي. الترمس البلدي فيه ماده فعاله يعني على لو اتاخدت ناشف ل 12 حبايه تقتل طفل صغير. انا ما بحبش الترمس البلدي، انا بحب الترمس الحلو اللي هو ما فيش فيه الماده الفعاله الوحشه. الترمس الحلو اسمه في السوق اسمه الترمس الرومي او بيسموه الترمس المستورد. ده بيتغلى، اللي بيتغلى يا جماعه وبعد ما يتسلق بيستخدم على طول مباشره، مش زي الترمس البلدي اللي لازم يتنقع مره واثنين وثلاثه واربعه ايام عشان خاطر تستخدمه. لا انا ما بحبش ده، انا بستخدم الترمس الحلو او الترمس الرومي لانه ما فيش فيه الماده الفعاله الوحشه اللي احنا بنتكلم عنها دي. الترمس فيه ميزتين بالنسبه لك. الميزه الاولانيه الترمس فيه نسبه عاليه جدا من حمض اميني اسمه ارجينين. الارجينين ده ايه بقى قصته؟ ده حمض اميني اما انا باكله اولا بيمنع الشيب، بيمنع الكبر العجز في السن، لانه بيزود حاجه اسمها هرمون النمو. هرمون النمو ده الهرمون اللي بيصلح جسمك. لو حصل عندك اي مشاكل في جسمك او اي قطع في غضروف ولا اي قطع في الرباط ولا اي حاجه من الحاجات دي او اي التهاب في الشريان، هو بيروح يصلح الحاجات دي. فانت هرمون النمو اللي بيطلع وانت نايم من اللي بيزوده هو الترمس. ليه؟ لان في نسبه عاليه من حمض اميني اسمها ارجينين. طب انا استخدم الترمس امتى؟ احسن وقت قبل النوم. ليه؟ عشان الهرمون النمو ده بيطلع واحنا نايمين، فانا اكل ترمس واخش انام على طول ان شاء الله باذن الله تعالى، يبقى نوم سعيد ان شاء الله. الحاجه الثانيه ان الترمس كمان يا جماعه في الياف دوابه، فنتيجه الالياف الدوابه دي لما بتتهضم بيطلع احماض دهنيه قصيره السلسله. الاحماض الدهنيه قصيره السلسله دي
بتخش على الامعاء وتصلح الامعاء وتمنع التهاب الامعاء. فبالتالي لو انت عندك بقى التهاب في القولون ولا مشاكل في القولون بتعالج خالص. الاحماض الدهنيه قصيره السلسله دي وجدوا اللي هي كمان بتعالج التهاب المفاصل الروماتويدي. لو عندك روماتويد ولا حاجه حافظ على اكل الترمس هيساعدك جدا، مع برضه السمسم هيساعدك جدا. وقلنا على وصفه للروماتويد منشور عنها دراسه في ايران اللي هي زيت الزيتون والزيتون والتين. راجعوا الحلقه بتاعه التين والحلقه بتاعه زيت الزيتون، انا ذاكر فيها الكلام ده. فانت الترمس مهم جدا عشان الارجينين، مهم جدا عشان الاحماض الدهنيه قصيره السلسله. في مصادر كتير للاحماض الدهنيه قصيره السلسله زي الصمغ العربي. والاحماض الدهنيه قصيره السلسله بتعالج مشاكل الكليتين وضعف الكليتين، عشان كده الصمغ العربي مهم جدا لصحه الكليتين ومشهور جدا لاي حد عنده مشاكل في الكليتين اللي هو يستخدم الصمغ العربي. فاتمنى ان تكون النهارده الحلقه بتاعتنا كانت مغذيه. عندك الخردل، قلنا على الحب الرشاد، قلنا على الكرنب، قلنا على الجرجير، قلنا عن الترمس. مهمه جدا النباتات الطبيه الجميله دي لصحه الركبتين وصحه المفاصل عامه وصحه المناعه عامه، عشان الاحماض الدهنيه قصيره السلسله اللي بتطلع نتيجه هضم الالياف الدوابه. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد تكون عجبتكم. ما تنساش انت تعمل لايك للفيديو، ما تنساش ان انت طبعا تعمل سبسكرايب او اشتراك للقناه، وتفعل طبعا زر الجرس عشان يوصلك الجديد دايما في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. اوعى تنسى تشير الحلقه لاصدقائك على الواتساب وعلى الفيسبوك. اكتب دايما الكومنتات بتاعتك، انا بشوفها وبرد عليها. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.